كيف العيد معك؟ عيد مين يا عم؟ عيد مين؟ قول لي عيد مين؟ أنا أول مرة امبارح أحس بأمي وأبويا ومخنوق مش لاقي حد أشكلوني في قلبي. إلي يمكن من امبارح بس وأنا ماشي كل اللي خارجة في قلبي افتكرت الناس اللي ماتوا طلعوا أحسن ناس اللي ماتوا في العيد اللي كانوا بيشنوني بجد أجرم يا خال يا عم يا سيد ما لقيتش واحد منهم. وانا بصلي لقيت نفسي وحيد، ما عرفتش اروح لبناتي مرميين في الشوارع، ما عرفتش اروح لخواتي. عيد مين يا عمي؟ ولاد اختي راحوا، ولاد اخواني راحوا، دنيا راحوا، عمي راحت، ابويا راحوا، كل الدنيا راحوا، وتقول لي عيد؟ وين عيد؟ عايز افهم احنا ايش لنا ذنب؟ اختي مرمية في الشارع مش عارفها فين.